طبعا زي ما احنا شايفين دي لانسر شارك 2017 عامله حادثه في الفخده اليمين، والفخده طبعا اتشالت. الصنايعي دلوقتي فورها من كل البنط، لازم تتفور من البنطه بنطه متفوره صح جدا. وادي الفخده القديمه اهيت بعد ما اتفورت. الصنايعي دلوقتي بعد ما فور الفخده بينظف مكانها. طبعا السقف زي ما احنا شايفين برضو كانت مقلوبه قلبه خفيفه اهو. الراجل ركب الفخده. الحل الوحيد لتغيير فخده في اي عربيه ان هي لازم تبقى من البنط، ما ينفعش نقطع. دي بقى الشارك اللي احنا اتكلمنا عليها امبارح. الراجل ركب الفخده لسه ما اتقفلتش طبعا، دي كده محطوطه بس كده كروكي، لسه طبعا هتترش دلوقتي بعد لما الفخده كلها اتلحمت وكمان اتعمل لها فلتوهات وكمان القايم سمكر. الفخده اتقفلت كلها واتلحمت زي ما احنا شايفين كده اهو. اللحامات اهي هنشوفها بعد لما اتقفل فلتوهات زيها زي دي بالظبط، زي كده بالظبط. وادي الشارك البيضة اللي كانت مقلوبة بعد استعدال السقف والقايم. طبعا السقف استعدل على البارد. وادي الفخدة اللي اتغيرت بعد ما اترشت بعد ما اتعمل فيليتو. ادي الجنب التاني مفيش اي فرق. طبعا دي اللانسر اللي كانت مغيره فخده لسه جايه من الفرن على الفينش. نركب الازاز ونلمع. طبعا احنا مرشناش ورا، احنا رشينا ربع قدام بس كده خلاص يعني زي ما احنا شايفين. وهنا من جوه برضو لو حابين نبص على الجزء التاني اللي احنا غيرناه. طبعا كل ده هيتغسل عشان ننزل كل بقى الايه التراب والوساخه والزيت دوت. هيرجع الموضوع ولا كأن حاجه حصلت.